السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش نستخرجوا الصور من ملف PDF. اذا اشتركوا في القناة ونتلاقاو بعد ال intro. اذا غادي نخدموا على جوج ديال الطرق. الطريقة الاولى بالنسبة للناس اللي عندهم Creative Cloud، غادي نفتح الملف ديالي، double clic. هذا الملف هذا فيه يعني صور بحال هادو. هاد الصور هادو بغيت نستخرجهم يعني من هذا الملف ديال PDF. الطريقة هي كالاتي: غادي نجي هنا لهاد القائمة ديال الادوات all tools، غادي نجي ل export a PDF، وهنايا غادي نختار image format، غنكوشي هاد العلامة هادي. غادي نجي لهاد العلامة ديال settings JPEG، غنضغط عليها، وهنا في settings غادي نشوف نحدد يعني ال qualité ديال الصور، نختارو ال maximum ونضغطو على OK. اذا غادي نجي هنا غادي نعلم هاد العلامة هادي export all image، غنعلم عليها علامة ونكليك على convert to JPEG. غادي نحدد فين غادي نقوم يعني بالتصدير ديال هاد الصور، وليكن مثلا في ال desktop، ونكليك على save. اذا هي تدوز بهاد الطريقة هادي. اذا غادي نمشي دابا الفيديو او البيرو، غتلقاو ان يعني لاحظوا هذه طريقة باش حولنا يعني جميع الملف كامل الى image. هذه ماشي هي الطريقة اللي بغيت. غادي نسوبريمي هاد العناصر هادو، غنرجع لنفس البرنامج. قلنا غنكليك على export PDF، غنختار image، ثم غنختار export all image، وغادي نخلي هاد العناصر كيف ما هما، ونكليك على OK، ثم convert to image save. اذن ها هما الصور، يعني فقط الصور الموجودة في ذاك الملف هما هادو: الصورة الأولى، الصورة الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، ثم السادسة. غادي نمسح هاد العناصر هادو وغننتقلو يعني للطريقة رقم جوج. الطريقة رقم جوج غادي نحتاجو هاد البرنامج الصغير سميتو Fusion PDF Image Extractor. هذا غنخلي لكم الرابط ديالو في اسفل الفيديو. غتقوموا بالتحميل ديالو ثم التثبيت ديالو يعني بالطريقة المعتادة، next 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 install الى غير ذلك. من بعد غادي نجي القائمة ديال البحث، غنقلب على هاد البرنامج Fusion PDF Image Extractor، غنضغط عليه، غادي تفتح ليا بهذا الشكل هذا. اذا step number 1 source PDF document، غنكليك على browse for PDF باش نجلب هذاك الملف اللي بغيت نستخرج منه الصور. غنضغط هنا، هذا الملف عندي في ال desktop هذا، غنكليك على open. step number 2 destination folder، يعني غنحدد ليه ال folder اللي غادي نصيفط ليه هاد les images هادو اللي غادي نكسبورتي من هاد الملف. نختار select folder وليكن في ال desktop، نكليك على OK. step number 3 غنكليك على extract image، غنضغط هنا. اذا مباشرة process 6 ولا 6 image، يعني تم يعني التصدير ديال 6 ديال الصور اللي عندنا في هذا الملف. غنكليك على OK، غادي يمشي ليا مباشرة لهاد الصور اللي درت ليهم تصدير من داك الملف PDF. اذا نتمنى ان الفيديو الى اللي عجب ديالكم، ما تنساوش الاشتراك في القناة، تفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد، like، بارطاجي الفيديو، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.